ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ معاكم العبقري. لو مرة بتشوفني اعمل لايك واشترك في القناة. تعالوا نشوف الدنيا دي بتقول ايه. والفيديو ده رسالة لكل بنت بتطالب بالمساواة بين الراجل والست. انت شايفة بعينك، شايفة الهبدات والرزعات اللي في الفيديو مش طبيعية. يعني البنت، الولد قرر ان هو يعرفنا بقى الفرق بين الراجل والبنت. ف يعني مفيش مقارنة، مش ممكن. يعني هو بص عمل فيها اللي ما يتعملش، وتلاقي البنات بتقول لك احنا عايزين مساواة. مفيش. الناس اللي عماله تتريق على اسري وتقول ان انا قصيره، انا مش قصيره، وبطلوا كل شويه تقولوا انت قصيره ومتر ونص والجو ده عشان عيب قوي اللي انتوا فيه ده. ان انا مش قصيره، اللي قاعد هناك ده طويل جدا، وانا هوريكم ان انا مش قصيره. ممكن بعد اذنك، انا اسفه، بس انا الناس بتقول ان انا قصيره. حضرتك شايف ان انا قصيره؟ لا لا طبعا بالعكس. طب يعني مش قصيرة خالص. هي قابلت واحد طبعا، قالت له وانا طويل ولا قصير، متفقة معاه طبعا عشان هو يعمل اللقطة الهبلة دي ويرفع التليفون من فوق كده. انتي قصيرة، يلا نضحك يا شباب اضحكوا. كمل السخافة والله. المفروض دول كده بيضحكوني. جماد بحرف الكاف. 1 2 3 4 5. ما قلتهاش من الاول ليه؟ عارف اقول واحد كده قولي بالتاني على طول. وده مثال معانا برضو للحقيقة. أنا مش عارف أقول إيه بالظبط يعني. وفضلوا عليها مية. يا عم دي أختك ولا مراتك؟ ده منظر بالله عليك. البت متبلت وجسمها شبه عريان. عيال النوعية دي من الرجالة أو أشباه الرجال ما بعرفش أقول عليها إيه بالظبط. يعني ملهاش تصنيف. يعني في راجل وفي ست، في النوع ده اللي هو مش معروف له نوع. متعملوش غلطتي وتلبسوا اندر تحت بنطلون شفاف، لانه هيبان جدا وهيبين حاجات مش لطيفة، فاحسن حاجة تلبسيه من غير اندر. يعني اوعوا تعملوا غلطتها. يعني انتوا إيه، لازم تلبسوا البنطلون بتاعكم من غير اندر وتمشوا بيه. يعني لازم تعملوا كده. ما اعتقدش ان في بنت بتقع في الغلطة دي النهاردة في حياتها. يعني خلاص البنات بقت واعية وبتمشي من غير اندر دلوقتي، وبقوا واعيين. حقيقة لازم ان انت تكوني واعية حاجة زي كده وما تبقيش مغفلة يعني. وبس كده يا جماعة. دي نهاية الفيديو. شكرا ان انتوا كملتوا الفيديو للآخر. لو عجبكم اعملوا لايك واشتركوا في القناة، وشكرا لكم.